هنكمل النهارده اتكلمنا على Outliers أو القيم المتطرفة في الإحصاء وفي الداتا موديلنج في الداتا أناليسيس في الماشين ليرنينج. مفيدة في كل حاجة بتستخدمها لما بتبص على إحصائيات أو بتبص على الداتا موديل، إزاي تتعامل مع الأوتلايرز اللي ممكن تغير لك خالص شكل الداتا أو التست ايرور لما بتعمل ايفالويشن لماشين ليرنينج موديل. في الكام حلقة اللي فاتوا اتكلمنا على يعني إيه Outliers، يعني إيه percentiles، شكل الداتا بيبقى عامل ازاي تحدد الاوتلايرز وكذا طريقه للتعامل معاهم، سواء truncating ان انت تريموف خالص الداتا اللي فيها outliers، او لو انت محتاج الداتا كلها وده بيبقى دايما حاجه كويسه معاك داتا اكتر ممكن تعمل winsorization ان انت تاخد الرينج بتاع الاوتلايرز ده وتضغطه بحيث ان هو يبقى جوه الليميتس المعينه اللي انت عاوزها. والطريقه الثالثه النهارده اتعرف عليها هي الروبستنس. بس قبل ما نخش على الروبستنس تعالوا نفتكر تاني بسرعه الكود اكزامبل اللي احنا استخدمناه. احنا رحنا لتشابتر 6 في computingwithdata.com. classification task هنتعامل مع الايرس داتا سيت. الايرس داتا سيت من اشهر الداتا سيتس اللي موجوده في سايكت ليرن، وبيتعمل لها classification. basically لو target 1 يبقى الزهره دي iris versicolor، ولو 0 يبقى اي زهره ثانيه. لو بصينا على الداتا سيت وعملنا run للكود، هنخش على الاي دي اي اونلاين وهتلاقوا ان التست ايرور لما نعمل ايفالويشن ل 20% من الداتا، التست بتاعنا عمل ايفالويشن للكلاسيفيكيشن وطلعنا بايرور حوالي 10%. 10% من 30 اكزامبل دول من غير الاوتلايرز. اول ما نعمل مشكله في الداتا ونطلع شويه اوتلايرز هنعمل change ل 5 rows يعني او 5 values to be specific. هنغير مجرد بس حوالي 4% من الداتا، هنغير 5 rows. هنختار الفيتشر رقم 0 هنغيرها، هنضرب كل واحده منهم ب5 وده هيغير لنا خالص شكل الداتا، وهنشوف الايرور هيزيد من 10% ل 30%. وبعد كده حاجه من اللي عملناها المره اللي فاتت هي التعامل مع الاوتلايرز او القيم المتطرفه using winsorization. ولما عملنا winsorization we excluded ال 5% اللي في الاخر او above the 95th percentile، وده قلل التست ايرور ل 13.33. طيب مش احسن من 10% بس احسن بكتير من 30%. طب نفترض ان انت مش عاوز تعمل winsorization او محتاج ان انت يعني تختار طريقه ثانيه. في طريقه من غير ما تغير الداتا خالص، هنخلي الابروتش بتاعتنا robust. يعني لما نيجي نعمل classification او نيجي نعمل regression او نيجي نعمل حتى اي data analysis ممكن نعمل robustness to the analysis بحيث ان هو يبقى يعني tolerant to the outliers. في الكتاب بتاع computing with data لو رحنا على section 9.2 هتلاقينا بنتكلم على truncating والwinsorization والrobustness. لو فكرنا مثلا في كل الاكزامبلز كنا قلناها قبل كده اتكلمنا عن الافريج وازاي الافريج is very very sensitive to outliers. لو بيل جيتس نقل مدينه معينه ممكن ياخد الافريج بتاع الانكم هناك من 40,000 سنه ل 70,000 سنه. a single data point can change الافريج بسهوله. لو حاجه عاوزها تبقى more robust as a measure of a distribution بص على الميديان، بص على المود، بص على percentiles معينه، لكن الافريج is usually very sensitive to outliers. نفس الفكره في classification task او regression task. احنا هنا بنعمل classification، بنتعلم classifier بيقسم الظهور ل 2 classes او تصنيفين، وهنعمل optimization using stochastic gradient descent والloss function بتاعتنا جايه من scikit-learn. فلو بصينا على الديفولت فاليو بتاعت اللوس فانكشن في الكلاسيفاير اللي احنا بنستخدمه ال SGD classifier هنلاقي ان loss by default is the hinge loss function. احنا ممكن نغير من ال hinge loss function لحاجه more tolerant او more robust بتعرف تتعامل اكتر مع الاوتلايرز. فتعالوا نشوف تاثير التغيير الوحيد ده على الداتا هيبقى عامل ازاي. عشان نتاكد ان احنا شغالين على الفيرجن الصح هنعمل ريست للكود، تمام، ونتاكد ان احنا نجيب تاني ب 10%. نفتكر تاني مع بعض مع الاوتلاير وصلنا ل 30%. فنشوف تاني لو عملنا كوبي لللاين ده وعملنا بيست هنا فنوصل 30% ايرور. مظبوط 30% تيست ايرور.
دلوقتي بتغيير بسيط خالص ان احنا نغير اللوس فانكشن لحاجه تانية خالص غير الهنج loss function، حاجه اسمها هيوبر loss function. لو بصيت على ويكيبيديا هيوبر loss is more tolerant و more يعني robust بالنسبه للاوتلايرز، لانها بتبقى quadratic في الفاليوز الصغيره ولينير في الفاليوز الكبيره. لو في ايرور صغير هيبقى quadratic، شايف الحته دي تحت اهي، بعد كده بيبقى حول لمور linear relationship مع الايرور، عكس مثلا quadratic function مثلا mean square error والحاجات دي كلها تبقى يعني more penalizing او more punishing. لو الايرور كبر هتزيد معاها in a quadratic fashion. طب نشوف الافكت على التغيير بتاع اللوس فانكشن للهيوبر لوس هيبقى عامل ازاي. بدأ 30%، هل هيقل ولا مش هيقل؟ قل فعلا بقى 23% و33، فده كويس. الحاجه الثانيه ممكن نغيرها هي البينالتي. نفس التفكير برضه في L1 و L2. L2 بيبقى يعني penalizing more. لو انت بتعمل التغيير هنا هتشوف ان L1 is more tolerant of outliers عكس ال L2 شبه البول فانكشن او اليو فانكشن اللي حشناها قبل كده هيبقى very penalizing. فتعالوا نشوف الفرق بتاعها على التست ايرور. كنا 30%، هنبقى كام المره دي؟ نزلنا ل 16 وتقريبا 67%. 16 او 17% مش وحش، احسن بكتير من 30%. مش احسن من اللي احنا كده بالوينسرايزيشن. وينسرايزيشن كان حوالي 13%. ففي طرق كتيره للتعامل مع الاوتلايرز زي ما انتم شفتوا، وبتاثر كتير معانا في الماشين ليرنينج موديل. اتعلمنا خلال الحلقات اللي فاتت يعني ايه اوتلاير، ليه مهم ان يبقى فيه طريقه للتعامل معاهم، سواء truncating سواء winsorization او a robust machine learning model او data analysis method بتتعامل مع الاوتلايرز بشكل احسن